قبلت وراح منها صوابي، قولوا لي شلامي يا صحابي. ستي العزيزة. ستي العزيزة. العزيزة، ستي العزيزة. ما تعرفوش. يا هلا الله. ستي العزيزة. عزيزة. جابني الوحش والمحبة، لا هو طمع ولا المادة. يا هلا الله. وما هيش normal. هذا قلتي وتما عزوز عقل البرغول ونا. ستي العزيزة. ستي العزيزة. هذا قلتي وتما عزوز عقل البرغول ونا، لحباباتي غير حاملنا سقوا لنا غنشلهاكم. هذا قلتي وتما عزوز. سيبتي العزيزة من يوم ما طلت هالطلة عملت لي عم. نخش على الدار بلا شي منجي، يا ربي قداش توحشتو. انت زادة توحشت صاحبك، حتى هو ما يسأل كان عليك. مقوى سعدك مخلي مرته في شهر العسل ويسأل عليك انت، اكليشي شربشي غنيشي. يما عليك يا منجي، قد ما وصيتك النافع الله. الناس يخافوا على بناتهم كي عرسوا، وانا خايف على ولدي. أوه، وليتي نخدم على صافر انا زيادة. أوه، هذه منين يدخلها الهواس من لو تتنفس؟ حياة، يا حياة. بسم الله العظيم الرحمن الرحيم، شبيكم لاباسة؟ لا لا لاباس، اما وعي يزي من النوم. شبيك نسيت اللي المنجي ورفيقه اليوم مروحين؟ هكا امي تطيح لي قلبي باش تقول لي رفيقه ومنجي مروحين، عليه هذا خبر عاجل امي، عندي الالزايمر انا تباني في بالي. يا لطيف، حتى تستقبلوا خيك مروح من شهر العسل. اش تحبني نعمل له امي؟ نعمل له طبال وزكار انا يستقبلوه من راس النهج؟ يا حياة، واش تفهمنا؟ واش تفهمنا باش تقوم بكري وتعاوني نخملوا له بيته ونهويوها ونبقروها ونطيبوا له فطوره، نعملوا له قاروصه في الكوشه وفي الطاجين وسلايطه يكفي فيه البركه، ما نصرفوش برشا. ايه بركه، ربي يا رب ربي عشعشوا هكاكا وانا نكسكي. في قيديني تو هذه بيت عرايس. زعما نعاود نجبد لها نقول لها يا اخي خايفه منها ولا باش نخلي وجهي عندها انا؟ هو كي تجي تشوف وجهي عندها نهار كل راس راس انا وياها والوجه في الوجه. نلتخيلها وين باش ترسي ترسيها يا. حياة، يا حياة، يا حياة، عليك هكا امي، عليه حسوبها راقد عليك هكا. يا حياة، تو كنت في بيت المنجي، اش باش نقول لك بنيتي الحق؟ أمي، كان باش تحكي لي على البيت من توا نقول لك لا، يعجبك شي تو normal توا تحبني نعطي بيت نومي المنجي؟ اش فيها يا حياة؟ شهر ولا اثنين سلف وقتي ومن بعد يرجعها لك كان تحب. عروس جديد يلزموا له سعي بنيتي. وانا نقول لك لا يا عمي. مش لازم. نطفت قطعة الرحمة بين الأخوة. جابني فيه انا عروس جديد ونحب له ساعة، شكل خيالي محسوب. ماما عليا عندها وقامة تو هكا. هاي هاي. بسم الله على ولدي، شبيك ولدي؟ شبي ولدي؟ بسم الله الرحمن الرحيم، شو درت؟ صباح الخير مهجور، سامحني باش نمشي نستريح. مركزين يا سي الفاهم. يا خويا، ما جيتش قلت تصبر شوي على قليل حتى نوضوا؟ ما عادش. سامحني بالله، نحب نسألك يا أخي، طريق الشرشار نفزة وشتاتة متلين منين؟ هل زال عندك الصانع؟ فيتوني، عندي ولد خوه من الرضاعة باش يطهروه، قلت نخلط قبل ما يكسروا القلة. تكمل في الطويل، يعرضك كياسك يبيع في المازوت بتاع الجزائر، تكسر معاها على اليمين، تلقى سارح واقف ويمكن سنة راهو قاعد، اسمه الشادلي أحول، انشدو، تو يقول لك ما نعرفهاش. يا أختي، تحبي توصي حاجة؟ لا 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 لا، الفهم، سلامتك يا حبيبي. كان طاح البصاع جيب ليك عباد. وكان ما طاحش نجيب لك عوينة؟ لا لا، الفهم خاي، العوينة راهي ما تطيحش تو، العوينة تطيح في رمضان. سي جبل، توصي حاجة أنت؟ لا لا لا، بنوصي شيء سي الفاهم، بارك الله فيك. ايه، بجاه ربي، بجاه مولاك، علاش تدق انت تو؟ السلحة لازم من باب التربية والأخلاق، دقدق على الباب، الناس الأكبرية الكل قبل ما يحلوا يدقدقوا. بجاه ربي، ابدا بيت البانو فارغه، دق على بابها، وبيت النوم فيها رجل ومرأة مرقدين، تدخل هكاك طول فرنسي. لا، راجل مرأة مرقدين هاكم فايقين. ثاني ندق الباب هذا من باب الاحتياط. لا تنا، وش بيك يا باشا؟ طيحت حاجة من باب الصدفة؟ لا لا خبيثه، ما طاح لي حد شيء من باب الصدفه، ومنيتي نهون نطيحكم باخر نرتاح منكم الزوز. اسعد فعلك يا ولدي، على الصباح تحكوا، ما تحبني نقعد نعاني فيك؟ ما قلتش الاخرى تطيح من الرابعة ولا من الخامس طاق، خلينا نرحموا عليك فرد ضربة. يا غالية، وين كنت؟ من ساعة نستنى فيك. بالله وين عندي نكون امي؟ كنت نوصل في حصونة للروضة، جديد عليك؟ ورحمة بويا الغالي مشى من بالي، أنا مخي مش عليا وراسي سطر. بسم الله عليك. شنو صويبعك زاده يسطروا عليك؟ لا لا، لاباس، ياكلوا فيا، يحبوا يقبضوا. هات 50 دينار، هات. بسم الله العظيم المنعة ستة، هذا كل راسك يوجع فيك، اش حاجتك بيهم ال 50 دينار؟ باش نقضي الفطور المنجي ورفيقة. ما عنديش امي فلوس، الاربعة دور اللي قعدوا شي حطيته في القهوة والبوتيك، والباقي حطيتهم في الباكه للسلعة. ورفيقة؟ وعلى رفيقه هذه شنو؟ كاينه ساكنة في الجبهة الشعبيه، اش بيها رفيقه زاده؟ يا حياة، مرا برانية اش باش تقول علينا؟ راجعة من شهر العسل، حنتها مازالت في ايديها، نوكلوها البيت؟ لا لا، تهنى امي، ما تقول حتى شيء، en plus ما عادش برانيه، ولات بنت الدار. باهي، ما عادش برانية وبنت الدار، نضيفوها على المقرونة الكذبة؟ ما قالش ربي بالكذب. امي، قلت لك ما عنديش فلوس انا. تعرفش كيفاش امي؟ علاش ما تصرفش انت عام ولا اثنين حتى بنيتك هكا جوينحيتها يتحلوا، ومن بعد تو نشوفوا كان نرجع لك. أوه يا حياة، يا حياة، منين جاني الاربع سوردي اللي عندي؟ صرفتهم في عرس خوك يا بنيتي. ايه، من المقرونه الكذابه حتى شيء ما نقصها امي، نقصها شوية لحم، واحنا نحمدوا ربي اللي احنا خلطنا على المقرونه، غيرنا ما يخلطش عليها جملة واحدة. امي، انا نتصور المقرونه كي تبدا حارة وفيها شوية قديد تنجح. ومن ناحية النجاح تنجح، اما بالاسعاف كما كنت تنجح انت في قرايتك كل عام. وحش الدار بلا شي منجي، يا ربي قداش توحشتو. انت زادة توحشت صاحبك، حتى هو ما يسأل كان عليك. مقوى سعدك، مخلي مرته في شهر العسل ويسأل عليك انت، اكليشي شربشي غنيشي. يما عليك يا منجي، قد ما وصيتك النافع الله. الناس يخافوا على بناتهم كي عرسوا، وانا خايف على ولدي. اوه، وليتي نحكم على عصافر انا زيده. اوه، هذه منين يدخلها الهواس من لو تتنفس؟ حياة، يا حياة. بسم الله العظيم الرحمن الرحيم. شبيكم لاباس؟ لا لا لاباس، اما وعي يزي من النوم. شبيك نسيت اللي المنجي ورفيقه اليوم مروحين؟ هكا امي طيح لي قلبي باش تقول لي رفيقه ومنجي مروحين. عليه هذا خبر عاجل امي، عندي الالزايمر انا تباني في بالي. يا لطيف، هكا تستقبل وخيك مروح من شهر العسل؟ اش تحبني نعمل له امي؟ نعمل له طبال وزكار انا يستقبلوه من راس النهج؟ يا حياة، واش تفهمنا؟ واش تفهمنا باش تقوم بكري وتعاوني نخملوا له بيته ونهويوها ونبقروها ونطيبوا له فطوره، نعملوا له قاروصه في الكوشة والطاجين وسليطه يكفي فيه البركة، ما نصرفوش برشا. ايه بركة، ربي يا رب ربي عشعشوا هكاكا وانا نكسكي. ضيقة يا ديني، تو هذه بيت عرايس. زعما نعاود نجبد لها نقول لها يا اخي خايفة منها ولا باش نخلي وجهي عندها انا؟ هو كي تجي تشوف وجهي عندها نهار كل راس راس انا وياها والوجه في الوجه. نلتقي لها وين باش ترسي ترسيا يا. حياة يا حياة يا حياة، عليه هكا امي، عليه حسوبها راقد عليه هكا. يا حياة، تو كنت في بيت المنجي، اش باش نقول لك بنيتي؟ الحق كان باش تحكي لي على البيت من توا نقول لك لا، يعجبكش تو normal توا تحبني نعطي بيت نومي المنجي؟ اش فيها يا حياة؟ شهر ولا اثنين سلف وقتي ومن بعد يرجعها لك كان تحب. عروس جديد يلزموا له سعي بنيتي. وانا نقول لك لا يا عمي، مش لازم. نطفت قطعة الرحمة بين الأخوة. جابني فيه أنا عروس جديد ونحب له ساعة، شو الخيالي محسوب. ماما أوه عليا، هاي وقامة. تو هكا هاي هاي. بسم الله على ولدي، شبيك ولدي؟ شبي ولدي؟ بسم الله الرحمن الرحيم. اش دارت؟ صباح الخير مهجور، سمعني باش نمشي نستريح. نهارك زين يا سي الفاهم. هي خويا ما جيتش قلت تصبر شوي على قليل حتى نوضوا؟ ما قعدش. سامحني بالله نحب نسألك، يا اخي طريق الششار نفزة وشتاتة متلين منين؟ هل زال عندك الصانع؟ فيتوري عندي ولد خوه من الرضاعة باش يطهروه، قلت نخلط قبل ما يكسروا القلة. تكمل في الطويل يعرضك كياسك يبيع في المازوت بتاع الجزاير، تكسر معاه على اليمين تلقى سارح واقف ويمكن سنة راهو قاعد. اسمه الشادلي أحول انشدو تو يقول لك ما نعرفهاش. يا عيش أختي، تحبي توصي حاجة؟ لا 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 الفهم، سلامتك يا حبيبي. كان طاح البصاع جيب ليك عباد، وكان ما طاحش نجيب لك عوينة. لا لا الفهم خويا، العوينة راهي ما تطيحش تو، العوينة تطيح في رمضان. سي جبل توصي حاجة أنت؟ لا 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 بنوصي شيء سي الفهم، بارك الله فيك. اي بجاه ربي بجاه مولاك، علاش تدق انت تو؟ السلحة لازم من باب التربية والأخلاق دقدق على الباب، الناس الأكبرية الكل قبل ما يحلوا يدقدقوا. بجاه ربي، أبقى بيت البانو فارغة، دق على بابها، وبيت النوم فيها راجل ومرأة مرقدين، تدخل هكاكا طول فرنسي. لا راجل ومرأة مرقدين هاكم فايقين، ثاني ندق الباب هذا من باب الاحتياط. لا تناوش بيك يا بابيشة، طيحت حاجة من باب الصدفة؟ لا لا خميسة، ما طاح لي حد شيء من باب الصدفة، أمنيتي نهون نطيح كوباخ نرتاح منكم الزوز. اسعد فعلك يا ولدي على الصباح تحكوا ما تحبني نقعد نعاني فيك، ما قلتش الاخرى تطيح من الرابع ولا من الخامس طاق، خلينا نرحموا عليك فرد ضربة. يا غالية وين كنت؟ من ساعة نستنى فيك. بالله وين عندي نكون امي؟ كنت نوصل في حصونه للروضه، جديدة عليك. ورحمة بويا الغالي مشى من بالي، انا مخي مش عليا وراسي سطر. بسم الله عليك. شنو؟ صويبعك زاده يسطروا عليك؟ لا لا لاباس، ياكلوا فيا يحبوا يقبضوا. هات 50 دينار هات. بسم الله العظيم المنع سطر، هذا الكل راسك يوجع فيك. شحاجتك بيهم ال 50 دينار؟ باش نقضي الفطور المنجي ورفيقه. ما عنديش امي فلوس، الاربعة دورو اللي قعدوا شي حطيته في القهوة والبوتيك والباقي حطيتهم في الباكه للسلعة. ورفيقه؟ وعلى رفيقه هذه شنو كاينه ساكنة في الجبهة الشعبية؟ اش بيها رفيقه زاده؟ يا حيال مرا برانيه اش باش تقول علينا؟ راجعه من شهر العسل حنتها مازالت في ايديها نوكلوها البيت. لا لا تهدى امي ما تقول حتى شيء، en plus ما عادش برانيه ولات بنت الدار. باهي ما عادش برانيه وبنت الدار، نضيفوها على المقرونه الكذابه؟ ما قالش ربي بالكذب. امي قلت لك ما عنديش فلوس انا. تعرفش كيفاش؟ امي علاش ما تصرفش انتي عام ولا اثنين حتى بنيتك هكا جوين حيطها يتحلوا ومن بعد تنشوفوا كان نرجع لك. اوه يا حياة يا حياة منين جاني؟ الاربع سوردين اللي عندي صرفتهم في عرس خوك يا بنيتي. اي من المقرونه الكذابه حتى شيء ما نقصها امي، نقصها شوية لحم، واحنا نحمدوا ربي اللي احنا خلطنا على المقرونه، غيرنا ما يخلطش عليها جملة واحدة. امي انا نتصور المقرونه كي تبدا حارة وفيها شوية قديد تنجح. هو من ناحية النجاح تنجح، اما بالاسعاف كما كنت تنجح انت في قرايتك كل عام. لا عاد الحساب ما يقابلش هكا، اجبد ما ترد، جبلت تهد، ما يسيلش على خاطرك يا منجي اخر مرة. لا عين ترى ولا قلب يوجع. بركة ني امي يا ميمتي يا حياة منين جاني يا حياة لين تقلعتيني يا حياة. شنو هذوكم امي؟ شنو هذوكم شنو؟ شيء امي السرة هذيك شنو؟ هذا السرة هذه وراح تحلفش يا عمي السرة نغزر لها بعيني فلوس حجتي يا حياة. يا ميمتي الفلوس هذوك الكل باش تحج بيهم؟ علاش امي باش تمشي لبيت الحرام ولا باش تمشي للبيت الابيض؟ باش نحج لبيت المونه تدبر عليا. امي راهو الكذب حرام يا حياة، امك تكذبها. ليه ليه يا امي مش سامحني زلقت الكلمة، نحكي على المقرونه الكذابه. مقرونة كذابه يا حياة ورحمة بويا العزيز الغالي شفع فيك المنجي ولا تعدي بقية عمرك تاكل في الماكلة الكذابه. انهش المصلي نعمله لك كذاب. امي اسمع الاوراق ب 30 راهو ما عادش يمشيو جملة، ال banque centrale قالك ما عادش يقبلها. ما عادش يمشيو. ما تقوليش ال 5000 اللي فيها تصويرة بورقيبة ما عادش تمشي زاده. ايش فيه سيدي خويا؟ ايش فيك خويا منظر؟ منظر نعم توا هذا شنو؟ هاك تشوف يا مدام، هاك تشوف، هاني نهار كامل نشد لهم وجوههم. البارح كثر ما فرقت ترشقت عليهم، خزر ساعة تصدر قال لي يا سيد ما عندكش الحق باش تعيط علينا. الله الله. اي انا يقول لي يا جماعة هذوما مسندين من النقابة نتاعهم، يظهر لي كان نجي معاهم من اللوطه. نعم نجي من اللوطه، انا نوريك فيه. سي عبد الستار شنو هذا؟ 3 ايام وانت تدهن في كونتوار، علاش تدهن في الحنايه؟ والله يلا غالب اختي مدام حياة. مادام فما كلمة الله غالب في الوسط معناها ما نعملوا حتى شيء. والله يا ما عادش تحلف لي، ما عادش تقول لي لا والله، لا اقسم برب العزة لا الله غالب. نقسم برب العزة مدام حياة كانت خدمة طلعت صعيبة بالضبط. وانا اقسم برب العزة لو كان ما تكملش خدمتك اليوم نقسم لك راسك في زوز بالضبط كما تقول انت. فاش قام اختي مدام حياة؟ تعرف اللي انا ظروفي تعب ويعلم ربي بحالي الدور يزيد فيا الايامات، بخلاف امي في الدار عندي 3 راقدين، زوز مهندسين و ferme. والزوز مهندسين وال ferme اللي راقدين عليه شاربين الخشخاش يمشيو يخدموا على رواحهم. سي بالله هم يكونوا خدموا ما حبوش يخدموا، من الطاف الله انا بطلت القراية على بكري وتعلمتها الصنعة، ما كانش رانا بكلنا ممدودين خلمات الزينة في الدار. يا حسبتك انا يا منجي. الو نسمع فيك يا منجي. الو و لاباس مدام؟ ان شاء الله لاباس. وانت تنجم تتهنى مع سي المنجي، كان مش كارثة راهي مصيبة. نحمدوا ربي احنا ما جاناش يخبروا من النهار الاول يقولوا لنا غرق. ايوه سكر تليفونه. لا لا لاباس يا مدام. يا اخي هو وين مشى يعدي في voyage de noces في الخارج؟ هكا سي المنظر في الخارج، لا في تيلا. اختي مدام حياة بالله تيلا فيها بحر؟ بحر يظهر لي انت ياسر بكري خرجت من القراية، كمل اخدم كمل. توا فيها ولا ما فيهاش؟ صبروا مرة. حياة لاباس؟ لا لاباس لاباس. تحبيش تخش الخبيثة داني ليك قهوة تقعد بها راسك. يعيشك يا بابوشة، انا توا حتى grue ما تقعدوش راسي. grue؟ ايش هي ال grue؟ ايش تعرفش gris؟ gris سيدي هذايا لون بالسوري ما بين الابيض والاسود، كيما لون costume كحامل. كان لون مرة ابيض بعد ولا gris، بعد مده بالوسخ والعرق مش يولي اسود. قلت القط يجيك ينط. السلام عليكم. أظن أنني جئت في الوقت المناسب لأرى خيال معذبتي ولو من بعيد. يا حياة يا حياة قلبي. الله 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 بالذي لا له صوت توفيق المزعج. بربي أنت وانت تفهم في العشق. تعرف يا بابوشة سبحان المولى عز وجل، أول ما شفنا بعضنا أنا ومدام حياة نشأت بيناتنا محبة ربانية لله في سبيل الله. تحبني تحبني تموت عليا، وين نحطك يتبقى الورد، وين نحطك يتبقى البق. بعد إذنك. أوه ملا قهوة. أوه ملا مهند. ويش بس بس هذا الكلب؟ هذا الكلب ما يندوش ينادوه. فمك كده تقول أنا مش نظامي. تفضلي ليش تحب؟ حاجتي بك حاجة أكيدة، تو كي ندخلوا لداخل الدار راسي راس الجول مش الجول راسي نتا ونقول لك علاه. طيب خش الداخل. هاي تفضلي يا لالا، تحدث يعني نسكر فيك. يزيد فضلك ويرحم الله والديك، أو جاك الحديث. كيفاش توصي بباشا؟ نحطتك فوق راسي من فوق، صيناتك، حاذياتك، نحي من خشمي مش من خشمي، من فمي ونعطيك، تقول جايباتك ونسياتك، وانت ولا انت شداري، وانت نعيمي وناري. هنا تو واش تحبي لي ندير؟ نجيب مترجم باش نفهمك؟ لا مترجم لا بني بالنهار، كيفاش تو؟ رفيقة، مرت خال منجي خير مني، نعم. رفيقة؟ شو مدخلها رفيقة فيك يا بنتي؟ وش مدخلنا؟ هي تعرس من هنا، راجلها يهزها من هنا لشهر العسل، وانا نعرس من هنا تجي تكبني في المقاسة، نطيب لك في العجج وفي المقاري، لا رينا شهر عسل، لا جمعة عسل، لا نهار عسل، لا عسل لا كاكا وحده ولا حر ولا حتى مخلط بالسكر. يا مغلي، وانت تفكرتي تو؟ ودي حاجة تتنسي؟ في بالك حاجة؟ نا راني من داخل مستذية خلاص، قلبي دمي يعلم به كان ربي. معناها انت تو بعد قداش من عام تحب على شهر عسل جديد؟ واش جديد؟ ونحن دنينا القديم حتى لينا نجددوا. تعرفش كيفاش؟ عندي لك صوم remise ما تلقاهوش في حتى صالب. وش قولك؟ نهارين شهر عسل ونطفي الضوء على 23 يوم اللي قعدوا. وش قولك؟ وش بيك ما سيدي تتناقل تقول عليكم هاك البرنامج التلفزي صابون منصور قدام الجمهور. مشنا نتناقروا وقاعدين نحكوا على شهر العسل، وهو فالح كان يقول لك يهزني البلفيدير نتفرج في القرود. والله خايفة على نهار من نهارات نبدا متعاديه ويجيني قرد يسلم علي بالبوس يقول لي وينك يا خميسه وينك المدة ما ظهرتيش. يا بنتي ما تخافوش، هذا ما يطلع كان حالكم حال الزواج المختلط. يا رب مختلط؟ لا يا اخي، اختك هذه تشوفيها المانيا بالنمش. حاشاك سي بابوشة، الالمانية ان شاء الله في راسي. الزواج مختلط يعني واحد ياخذ امراة كامل الاوصاف فتني والله مسلحن بيه، تاخذ واحد بابوشة حلزوني في مخه. مش عندي نقول، انا تربحك الفهم. يسالش حتى التعادل يرشحني. النحلة الرياضية. العب يا شيمينو، العب يا شيمينو. بابوشة تعمل لي صوم في التبانة. بجاه ربي، بجاه ربي يقطعني يا حمد. تشبيه تشبيه عزاك. ايش باش نقول لك؟ يبدا واحد اخويا لاباس عليه يحمد في ربي ويشكر، يركض الشيطان يقول عرس اتخذ. يا ولدي عادي في بلادي. التعريف الدقيق للزواج في زمن المشاعر الإلكترونية عبارة ساكن وحدك ستر الله مسؤول عليه، ويجي رزقي بحذاك واحد بليد ركيك كيفك أنت؟ وهو كذلك. حسيله وتاكل على مرمتك وتسكرك الجلغة. والله عندك الحق، حتى أنا وقيل اللي كليته على مرمتي ابن مرتي وخوها أكثر من كليته في عمري كل بقيت. سي بابوش قال لك خميسة قاعد تجيب لنا قضية الفطور. ما تنساش خير رياضة جوا، ماذا بيك تكثر في الزوم خاصة لحمة الكروم. يحكم احكم مرات اجيب القضية ونقص من التلميذ نتاعك، الانسان نخدم على روحي مش نكمل صباطك سيادتك. شوفوا مادام مش نفطر معاكم لابد اني نشارك ولو بقى، ارجوكم ما تقولوليش لا، ما تقولوليش لا. بالله سامحني سي حافظ مش نسلك، حياتك كاملة وانت تتفتف وتلامك وتقحف، مرة فطورات مرة قهوة، اخي انت ما تخدمش. تبا انا نخدم، انا عندي حاجتين برك يخدموا في الدار، التلفاز واحيانا الفريجيدار في صورة ما حطيت فيه حاجة، وهز يديك مطبخ لا تتحرك. ودخل ديك المكتوب وهات حق الباقي. وهو كذلك. يا سي منذر تلقاش عندك 200 مليم بالله. اوه 10 مليون و250. يا ربي. امي هاك ما بديتش. لا تحبني نبدا، قلت لك ماشية نقضي من سوق جندوبه. اوه يا امي لتو مازلت تغش عليا. وش يهمك نتغش ولا نتفلق؟ ادفع عليك. 7 الطاف، 4 قرون فلفل و4 كعبات طماطم، سردينة. أمي هذه هي القضية؟ هذيك هي جبيها، ما عجبتكش؟ ليه وفيش قاع؟ لين الخسارة يا أمي. هكا قراين فلفل نعملوه سليطة، وقراين فلفل نعملوه محشي، وكعيبة طماطم نعملوها سليطة، وكعيبة نعملوها محشي. تدكك؟ ليه والله ليه؟ عندك الحق أمي، الدنيا غليت. القاروص هذا مربي يا أمي؟ لا لا ماهوش مربي، قليل حياء. يا أخي مش قلت باش تعمل قاروصة في الكوشة؟ بطلت، باش نعمل سردينة مقلية. أيوة عليه ما زادتكش الفلوس والا غادك المصروف؟ عفيتش عليا يا للا، يا ما تدور فارغة وقوم حدد لنا في القمرايه. نعم وامي عليه ناوية تحط الفطور على الطاولة؟ لا لا باش نفرش مشمع على القاعة. حاضر. امي جبت لي القوطه مقطوعة. واه بسم الله عليه من قلة الحليب؟ يجيش لبالك، البياع قال لي العلفة غلات وحل بقر كي حل عباد اللي يجي يحلب تقطع الحليب. زيد امي ذابره. اوه اوه فكرة رائعة، يزينا من مقهى مقهى مقهى، مجلس المدينة تحسها اكثر تعبيرا، اش قال خويا بابوشة؟ لا تعبير لا ما هي مخي، ناوي نتفكر المجلس التأسيسي برك ينقرني دم. يا ودي شنو ما عندكش النظرة؟